واحد النهار واحد العامل في محطة السكة الحديدية للقطار مشي يدير الصيانة، لكن كيتفاجأ بواحد الهيكل عظمي ديال واحد الطفل مرمي على قضبان القطار وباين قديم. قال ارا شنو ندير، تهول هو بزاف هاد العامل ديال الصيانة ويمشي ديكلارا للشرطة. الشرطة جات كدير البحث في السكة الحديدية، وهي تلقى واحد 3 الجثث ميتين تمو بنفس الطريقة وبنفس الشكل. شويه دازت واحد المده ديال تقريبا شي اسبوع، هما يلقاو 12 جثه بنفس الشكل وبنفس الطريقه ميتين وفي نفس المكان اللي هو السكه الحديديه. هنا الشرطه غادا تاكد انها قدام قضيه كبيره، وبداو التحقيق فيها وسموها بقضيه التوربيني. هادشي وقع سنه 2006. هاد العامل ديال الصيانه اللي في محطه القطار هو والناس اللي معاه تصدموا بزاف، خصوصا من وصل عدد الضحايا ل 12 ضحيه وفي نفس المكان اللي هو السكه الحديديه. ومن بعد البحث والتدقيق والتحقيقات ديال الشرطه استطاعوا يوصلوا الاعمار وبعض المواصفات ديال الضحايا، واتضح ان جميع الضحايا اللي ماتوا الاعمار ديالهم ما بين 11 سنه و 13 سنه، وكاملين ماتوا بدهس القطار، يعني كي دهسهم القطار. لكن الخوت المفاجاه هي ماشي غير دهسهم القطار وصافي، كلهم تم الاعتداء عليهم جنسيا. هنا الشرطه غادا تساءل وغتحط سؤال اللي عريض: علاش هاد الاطفال، علاش هاد الضحايا كلهم اطفال، وعلاش الاعمار ديالهم عندهم نفس الاعمار، وعلاش ماتوا كاملين؟ هاد 12 جثه تقريبا اللي لقاو كامله ماتت ولقاوها في السكه الحديديه. وشنو علاقه المجرم بهذا المكان ديالو اللي هو السكه الحديديه؟ وعلاش تم الاعتداء عليهم بكاملهم؟ علاش؟ والغريب في الامر الخوت هو ان الشرطه لاحظت واحد الملاحظه اللي دقيقه بزاف، وهي انه ما كاين حتى شي بلاغ باختفاء ديال هاد الاطفال. هنا الشرطه تاكدت 100% بانهم غير اطفال الشوارع. الشرطه مشات كتحقق في الجوانب اللي فيهم اطفال الشوارع، واللي لقات من اطفال الشوارع كتحقق معاهم وكتسولهم: واش مختفي منكم شي واحد؟ واش شي واحد كيقول لكم كينصب عليكم كيقول لكم جيبوا لي الفلوس ولا شي حاجه بحال هادشي؟ بقى ياوي قلب والو، حتى لقاو واحد الفئه ديال الدراري اللي عندهم تقريبا نفس الكلام ونفس الهضره ومتفقين على واحد الكلمه واحده، واللي هي انهم كان عندهم واحد صاحبهم حتى هو من اطفال الشوارع، كان واحد السيد حاقر عليه كيشدو كيضربو كياخذ ليه فلوسه. واحد النهار هاد الدري اختفى ما بقاش، صحابو حطوا واحد الاحتمال في راسهم، قالوا ممكن يكون غير هرب، غير مشى في حاله ولا سافر ولا مشى لدارهم ولا رجع لدارهم ولا شي حاجه بحال هادشي. ما تخيلش ليهم انه ممكن يكون وقعت ليه شي حادثه اللي كبيره. والشرطه وهي كتبحث لقات واحد اللي معاهم هو من اطفال الشوارع اللي سميتو بوؤو او بوبو، بحال هاد الشكل عنده بحال هاد السميه، ولقاتو بانه متوتر. والتوتر راه علامه ديال انه ممكن تكون شي كارثه، تكون في راسو شي حاجه وعارف شنو واقع. احمد سمير عبد المنعم الملقب ببوبو، من الشرطه ضغطت عليه قال لهم امنوا عليا ونقول لكم وتحميوني وغادي نعترف لكم بكل شيء. قال لهم راه ساكن مع واحد الواحد سميتو عبد الرحمن رمضان، واللقب ديالو هو التوربيني، والتوربيني عنده عصابه متخصصه في النصب والسرقه ديال الاطفال ديال الشوارع. كيشدوا الاطفال ديال الشوارع كياخذوا لهم الفلوس اللي كيصوروا في النهار كامل، وكيضربوهم وكيديوهم لمحطه القطار وكيتعداو عليهم جنسيا. واللي كيتعدى عليه التوربيني كيرميه من فوق التران للقطار اللي كيكون جاي من الجهه الاخرى، وهنا نسبه النجاح كتكون قليله، وحتى الا نجا غتوقع عليه شي كارثه وربما شي عاهه اللي خطيره. بوبو او بوؤو اعترف بعدد افراد باقي افراد العصابه، ومن بينهم واحد اللي سميتو السويسي اللي تشد بطنطا، واعترف بانه قتل مع التوربيني تقريبا شي 8 ديال الاطفال، واكد لهم بان عدد الضحايا اكثر من العدد اللي ذكرت الشرطه.
هنا الشرطة عرفت أن المتهم الرئيسي هو رمضان الملقب بالتوربيني. لكن علاش كيشدد الاطفال كاملين ما يبغوش يعطيو الفلوس ويتعدى عليهم ويرميهم، وضحايا كلهم اطفال والاعمار ديالهم ما بين 11 سنه و 13 سنه. اكيد الشرطه بدات التحقيقات ديالها على التوربيني اللي هو رمضان، وعرفوا عليه بزاف ديال المعلومات. عبد الرحمن رمضان تولد سنه 1980 بطنطا. عبد الرحمن رمضان ما خلفش، خدم هو صغير ملي وصل 12 عام ويخدم في واحد الكافيتيريا بالسكه الحديديه ديال القطار. تما كان واحد الشخص اللي مؤدي بزاف اللي سميتو عبدو التوربيني، كيشد الدراري والناس اللي كيصوروا شي حاجه كيجي كياخذها لهم الصحه، واللي ما بغاش كيعطيه يا ويلو كيتعدى عليه مزيان كياخذ ليه فلوسه. كان كياخذ الفلوس الرمضان، ولكن في واحد النهار رمضان قال ما يمكنش انا غنبقى نعطيه فلوسي، ما بغاش يعطيه الفلوس. هو قال لي واخا ماشي مشكل. وين وضع داك عبدو التوربيني؟ قال رمضان قال لي جي عندي السكه الحديديه ديال التوربيني وغنرد لك كاع فلوسك اللي خديت لك. قال لي واخا. رمضان جا النهار اللي خاصو يمشي عند التوربيني. رمضان اللي عبد الرحمن رمضان هو عنده 12 سنه، مشى عند التوربيني القطار باش يرد ليه فلوسه على نيته. هو يشدو عبدو التوربيني ربطو فوق التران وتعدى عليه مزيان، تعدى عليه جنسيا. هو مازال طفل عنده 12 سنة، ورماه من فوق التران اللي جاي من الجهة الخلفية. عبدو رمضان ما ماتش من حسن حظه، لكن وقعوا ليه بزاف ديال الكسور، وقع ليه حول في العينين ديالو وتعالج داو للسبيطار، لكن بقى عنده هذاك الحول. ومن هنا تربات العقده ديال عبد الرحمن رمضان. عبد الرحمن رمضان تعقد بزاف وبدات عنده العقده وهو عنده 12 سنه. من فاق عبد الرحمن رمضان وخرج من السبيطار، مشى دار محضر بعبدو التوربيني وحكى للشرطه كلشي اللي دار ليه، تعدى عليه ورماه فوق التران هو السبب في ديال هاد الحاول اللي وقع ليه. ايوا سيدي، الشرطه مشات شدت عبدو التوربيني، لكن لعدم ثبوت الادله ضرب واحد المده قصيره في السجن وخرج. عبدو التوربيني دازت واحد المده هو يدير حادثه سير ومات. هنا هذا الموت ديال عبدو التوربيني اللي غيحول عبد الرحمن رمضان من انسان الى وحش ادمي. قرر عبد الرحمن رمضان يسمي راسو التوربيني، وقرر ينتقم من راسو من كل الاطفال وعزل اطفال الشوارع بالضبط، ويكون الاعمار ديالهم ما بين 11 حتى 13 سنه، وتكون عصابه الهدف ديالها هي السيطره على اطفال الشوارع واخذ اموالهم والتعدي عليهم ورميهم التران والقتل ديالهم. ونفس العمر ديال الضحايا ديالو هو نفس العمر اللي تعدى عليه فيه التوربيني اللي هو 12 سنه. والخطه الخوت اللي كان كيدير هو العصابه ديالو، كيستهدفوا اطفال الشوارع اللي ما عندهمش اللي ديكلاري بهم، كيمشيو كيغروهم كيقول لهم غنتهلاو فيكم، غنخرجوكم، بل غنركبوكم في التران فابور، حيت التوربيني راه عنده بزاف ديال العلاقات اللي تقدروا ديروا اي حاجه في السكه الحديديه. وكان كيتعدى عليهم وكيرميهم من فوق القطار. عبد الرحمن رمضان الملقب بالتوربيني فيه تشدوه البوليس سنة 2005، والسبب هو نفس السبب، فيه تعدى على واحد الطفل، ولكن هذاك الطفل هرب ليه وتشد التوربيني. ما دوش مدة طويلة في السجن وخرج. قرر ينتقم من هذاك الطفل، وزع العصابه ديالو على جميع الانحاء اللي ممكن يكون فيها هذاك الطفل. وملي لقاو هذاك الطفل جابوه للتوربيني. التوربيني داه القطار وربطو الفوق وتعدى عليه مزيان، وخلى جميع افراد العصابه كاملين يتعداو عليه ورماوه من فوق القطار. التوربيني في النهايه واعترف بانه قتل اكثر من 32 واحد، وبل ما عاقلش على عدد الضحايا اللي قتل، حيت بزاف قتلهم، ربما اكثر من 40 ربما اكثر من 100 ما عاقلش، ودلهم على بزاف ديال الجوتات، واللي ما عرفش الجوتات ديالهم فين كاينين ما عقلش عليهم. التوربيني تحكم عليه هو افراد العصابه ديالو بالاعدام، وهذا جزاء الظالم. وهذه هي العقده اللي تربات في عبد الرحمن رمضان من الطفوله ديالو، وقرر ينتقم في نفسه
لنفسه في الاطفال. كنتمنى الخوت يعجبكم الفيديو، ما فيها باس ديروا لنا لايك وتبارطاجيو الفيديو، وتكون نصيحه للجميع منذ الطفوله. السلام عليكم، كان معكم عمر الوهابي.